مساء النور، مساء الورد حبيباتي غالياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم فيديو ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم وهكا فيه يعني خرجه خفيفه. وعديت هذوك يعني على محل الاواني كما تشوفوا معايا بداو يحطوا في الاواني تاع رمضان او الاواني الرمضانيه. شوفوا لي هذاك السيرفيس الاول، هذيك اللي فيه النخله تحطي فيها تمر وشغل طاس والكيسين تابع بعضهم تاع البن هبلت عليه. و كما تعرفوا يعني حنا نساوي تما ندخلوا هكا الحوانت تاع الاواني. يعني نحسوا عقلنا طار شغل كلش نحسوه هايل وكلش يليق تجيبيه معك وتجيب. ومي شغل انا هكا يعني شريت هكا حاجه خفيفه بركه ماشي يعني حاجات كبيره. و كنت روحت هكاكا روطار شويه بعد المغرب هكا بشويه. صدقوني مالغري هذاك التعب بيتو. ورحت درت العشاء، قليت الحوت، درت الكسرة، قليت البطاطا. يعني فريمون تعبت بصح. شوفوا دي فوا هكا كي تغيري الجو ولا تحسي يعني نهارك عدى بيا حتى كي تحكمي البلاصه تكوني مرتاحه هكا تريبوزي تكوني بيا اليز. وشوفوا كشغل حبيت برك نقول لكم هذه القناه يعني كيفاش راهي ماشيه ولمن هذه القناه. حبيبتي هي قناه خاصه بالوالده ولا ماما، وربي يحفظها ويحميها. نحب برك نقول لكم يعني طلعوا معايا القناه وما تنسوش تشتركوا دائما. اللي مشتركه هاي دير برك هذاك الجام الحلو والتعليق، واللي ماشي مشتركه نقولك حبيبتي اشتركي في القناه. شوفوا لي هذاك الزوكيه جيت مروحه يعني قلت لكم بعد المغرب كان منظر رائع جدا وتحفه. يعني صدقني برك غير تشمي هذاك الهواء وذاك الهدوء حتى روحي كالم وتروحي يعني هايله في مورا الدار. ما كملتش لكم بركه قلت لكم هذه القناه راهي تاع ماما ربي يحفظها لي. وشغل راهي ك يعني يعني بيني وبينها هذه القناه حبينا برك نخدموا عليها في زوج. وكما قلت لكم دي فوا تحط لكم هي وصفات، دي فوا نحط لكم انا روتينات وصفات برك نتوما متبخلوناش. بربي ان شاء الله كل مره راح يتحسن التصوير ويتحسن المحتوى تاع القناه اكثر فاكثر باذن الله. مشترياتي هنا شريت برك هذا الساكودو لبنتي ربي يحفظها. شريتها باش كي تجي رايحه تقرا سبور تديها، خاطر العشيه تاع سبور هذيك عندها غير فرنسي وعندها سبور يعني تديها معاها هذاك معاها لاتروس. والله مليحه عجبتني سورتو في البري، يعني البري تاعها دايره 30,000 برك. ولاتروس يعني تحط فيه الادوات وتحط فيه يعني هذاك برك غير تاع فرنسي وقلت لكم وتروح دير سبور تاعها. وشريت هاد السيرفات لولدي ربي يحفظه تاعنا. كما قلت لكم عندي بنتي 9 سنين وولدي 3 سنين. وعجبتني ميم فلاكولير تاعها يعني جامي شريت له في الفير هذا الزيتي وخشينه مليحه بيا دير 250 الف. شريت شوفوا لي هذا الفنجان محلاه كيوت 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 فريمون، يعني تشربي فيه القهوه عجبني هايل تحفه. ميم لا كولير انا نموت على البلو. شريت هذيك الفازة شوفوا من كثرة اللي عجبني قالت غير نعت لكم فيه ونعاود. شريت هذه الفازة تاني مليحة، هي اللي تشري زوج انا شريت غير وحده. وشريت هذوما جبت من عند المحل يعني تاع الخياطة هذوما القنادر تاع الطرز تعمى ليهم. شغل حتى انا فصلتهم لها، هي حكيت معايا فصلت شريت القماشات وفصلتهم وحطيت القنادر.
عند لي تطرز مازال ما نبش ربي باش نشري ماشينه تاع الطرز، بصح عن قريب ان شاء الله ونوعد كل وحده فيكم نهار اللي نشري ماشينه الطرز فريمون راح نعلمكم ونعطيكم كامل التفاصيل والاسرار اللي مازال ما خرجوهاش لحد الساعه. ما نبخلش خياتي كيما انا عييت نفركت ونلوج ونحب نبحث ونتعلم. بربي ان شاء الله يعني في اقرب وقت راح يكون عندكم معلومات ويكون فيديوهات خاصه ان شاء الله. ان شاء الله نتوما ادعوا لي برك غير يسهل لي ربي نشري هذيك الماشينه تاع الطرز. شوفوا لي هكا الطرز تاعها بيان مليح، يعني ماشي بلا غوم راهي دارتو، يعني ماشي فوق لا غوم راهو غير هكاك طرز بصح، يعني طرزها مليح متحوف فيني وعمرتهم بغلاش خفيف هكاك. انا يعني حليت لكم وحده باش تشوفوا الطرز نتاعها لا فوند، يعني جايه رقبه ولا فوند. شوفوا لي يعني انا يعني خدمتها نظيفه بصراحه، طرزها معمر زعما ماشي هذاك اللي جاي الطرز تاعها فارغ. شريت يعني هكا خاصتني هذا في التقليم في تقبيل خياطه وميطره، كملت ميطره. وكما قلت لكم فريمون انني نخيط خياطه. مي هنا في هذه القناه راني نحط لكم ان شاء الله بربي روتينات فقط، حتى اللي يجي نهار ان شاء الله يكتب ربي ونوري لكم الموديلات اللي نديرهم. وبعد البنات شوفوا كاينه حاجه حبيت يعني نحكيها معكم بركه. حبيت نقول كل امرأة يعني متزوجة أو غير متزوجة، نقول لك حبيبتي ما تقصريش من روحك قد ما تقدري، بس كل قصرتي من روحك كامل الناس راح تحقرك، كامل الناس راح تخزر لك بالعين الواطية. نقول لك حبيبتي بلي راه كلش تستاهلي، كلش انتي اللي تستاهلي، تستاهلي نظافه، تستاهلي ترتاحي، تستاهلي تشربي قهوه سخونه على الصباح، تستاهلي خرجه مليحه ترد الروح، تستاهلي حبيبتي الراحه بأتم معنى الكلمه، وتستاهلي تشري هذيك مرطبات منظفات، لانه حبيبتي كون ضيعي روحك صدقيني انتي تعودي من اخر حبيبتي تتهلي لي في روحك هكاك. الله الله رايح الناس كلها راح تتهلا فيك، الناس كلها راح تخسر لك بالعين المليحه، الناس كامل راح تحبك. مي لو كان ما تتهليش في روحك راح تكوني هكاك، يعني بضلي غيظاتك روحك على ما تموش فيا، على ما داروش ليا، بالعكس راح يزيد يعتمدوا عليك في كامل الاشغال الشاقه. رايحين حبيبتي راح اللي جاي راح يندهك، اللي جاي راح يتعبك، انتي تستاهلي، يقولوا هي تقدر، وقد ما شافوك تخدمي قد ما قالوا تقدر. يا هكا اول الاشخاص اللي حيتمرد عليك هو الزوج نتاعك، ويعود شي يعتمد عليك في كلش هكا، يجبد مسؤوليته من البيت كامله، يقولك هي لا تروحها وكوراج كوراج وقادر على كل شيء، يخليك تكملي كلش وحدك براحتك تكملي تقضي. هي لو كنت تزيد دار على كتافك واحد ما يحس بيك. اما لا وش يلزم لك وش اللي يقلك حبيبتي تتعلمي انك تتهلي في روحك هكا ولا هكا. حبيبتي قلت لكم رايح لازم تتهلي في روحك باش كرامتك تكون عزيزة على كامل الناس حبوباتي. وشوفي يعني هذوك بعض النساء كي تشوفيهم يعني جايين وجايبين القضية في ديتهم معاهم وجايبين مكلفين رواحهم، وهي اللي عليها القضية، هي اللي عليها طاية الملترسيتي، هي اللي عليها متكلفة بجميع مسؤوليات الدار. والله الراجل يعود حتى كون بات فسد في الدار والله ما يبدلها، تعود هي الكل في الكل. هذيك خاطركش حبيبتي علمتيه من الاول انك تتحملي مسؤوليه الدار كامل على كتافك. هو هم النصائح تاعي راهي باينه حبيبتي، نقولك غير تهللي في روحك، حبي روحك. الانثى تبقى انثى مهما تعمل مهما تطير، انثى خليك ديما انثى، ما تكلفيش باعمالها تاع رجال وخاطياتك. وش راح نقول لكم، هذه هي يعني الكلمه واللي حبيت نقولها لكم، حبيت نوصلها لكم. ما تنسيش روحك مهما كانت الظروف، مهما كانت قساوه الحياه، مهما كانت المسؤوليات نتاعك. وهنا شوفوا لي العشاء كيفاه جا يعني حبوباتي، يعني مالغري يعني روحت كما قلت لكم من طريق برا، بصح والله تشهيتوا غير قلت الليله نديرو ناكلو. برك هنا الرومان طريقه يعني انا نحلو على زوج
من النص ونخبطو بحاجه هكا من الفوق يهبط كامل كما شفتوه فارغ معايا بطريقه سهله وفي ثواني من غير ما نبقى نقشر. وان شاء الله يكون الفيديو خفيف ونال اعجابكم ظريف. نعرف ما فيش هكا ياسر تصوير ولا ما فيش هكا تغييرات ياسر، بصح حكيت واش كاين في قلبي معاكم. ان شاء الله نتمنى تدعموني. اي هنا في السهريه برك حطيت حاجه خفيفه اللي كتب، ما حبيتش نقرض التفاح ولا جاس باسكو يعني نقول يعني كان ما قدرناش ناكلوه تبقى كيما راها الحبه. وفلافا كملت سيقت الدار نظفت، ونحب نرقد ديما على الدار نظيفه، ما نحبش نرقد البنات والدار تاعي هكاك مرونه ولا مع مرونه. نحب دائما تكون الدار تاعي نظيفه.